قلنا الداف دائما اكس ابارتيان ا ار. اشنو هما لي كونديسيون علاش تنقلبوا على كسر المقام وداكشي في وسط الين اش كيجي في المقام الين دو اكس كيفاش خصو يكون ديفيرون دو زيرو. المقام ديما ديفيرون دو زيرو. اش عندي في وسط الين اش عندي في وسط الين 2 اكس موان اش عندي في وسط الين اكس كيفاش خصو يكون اكس في وسط الين هاو équivalent وتنحل المعادله x appartient à r ln de x différent de 0 donc x différent de puissance 0 et x supérieur strictement à 0 اكس ايكيفالون ما درتهاش. ما كاينش équivalent هنا الدومين ديال الديفينيسيون égal صافي égal x appartient à r x اشنو e puissance 0 1 x différent de 1 et x supérieur strictement à 0 ملي تنوصل لنا لهاد ليطاب شوف هنا ممدوح تنزيد لنا المستقيم في الوسخ المستقيم موال لانفيني بلس لانفيني اش تندير هنا في المستقيم لي سوليوشن تندير لي سوليوشن فوالا تندير لي سوليوشن ها 0 ها 1 فهمنا وتنجي قلنا تنمشيو لاش سوبيريور هي الاولى ها هي وعاد تنشوف ديفيرون ها هي اشنو هو الانترفال لي زوتر 0 ل 1 يونيون 1 بلس انفيني. حيت انا ماشي الريزولتا هو المهم كيفاش وصلنا للريزولتا 1 اوفر دائما ديفيرون اوفر ستريكتومون توا اوفر يونيون 1 بلس لانفين صافي تخالف ديما تكون عاجي دائما تخالف هي ستريكتومون اوفر شنو اللي كيخليك تكون داخله لا الداخله هي عادي اكبر من او يساوي صافي لا دوزيام f de x égale le même principe la deuxième f de x égale قلنا 1 sur ln x moins 1 df شنو هو الدف قلنا x appartient à r tel que ln de x moins 1 هو المقام فوالا ln x moins 1 تيخالف 0 اي داكشي اللي في وسط ln اللي هو x كبر قطعه من الزيرو ما تلفوش عافاكم في هادو صافي وتنحل المعادله x appartient à r ln x différent de 1 supérieur strictement à 0 voilà x فين تيكون تيسوا ln de x تسوا 1 الا كان x égale e donc ln x différent de 1 équivalent x différent de e x appartient à r tel que x différent de e et x supérieur strictement à 0 e راه تنكتبو حتى بحال اي عدد يعني من 0 حتى يونيون من صح ها المستقيم واش مقام الا كان فيه او تيكون كبر من الزيرو 2.9 انت شوف ما تمشيش هكا هو هذا الشيء تيسوى تقريبا موال لانفيني لا راه خصك تشد ولا خدمنا شي خصو تشد واحد الا كانت نحن ذاك النهار كنت لقيت فيه مشكل اسمع بلاتي تيسولني واحد السؤال شوف الفوق انا تنقلب على الين ولا المقام عقل هذيك الكلمه تنقلب على الين ولا المقام الا كانت الى الفوق واش الين ما شغلناش فين ما بغات تكون داكشي الفوسطى داكشي اللي في وسطها فين ما بغات تكون ما كانش الفوق الى لا ما تنوصلوش هادشي فهمنا الا كان الى الفوق تنجريو خلف او يسار لا تمشي لداكشي اللي في وسطو أكبر كبر أو داكشي يساوي. اللي في وسطو لا داكشي اللي في وسطو سوبيريور ستريكتومون واخا يكون الفوق واخا ما عرفت فين يكون ديما ستريكتومون دائما داكشي اللي في وسط الين ستريكتومون ودائما داكشي في المقام يكون فيه لي يكون ديفيرون دو زيرو صافي تنجي تنشوف لي سوليسيون ها زيرو او دائما كبر من زيرو فهمنا كبر عندنا اكس كبر من زيرو دونك هاكا نمشي في هاد الانترفال او ما بغيناش مشى هذا ما خصوش يكون دونك اشنو هو الانترفال هو اللي قلت لنا خلود اللي هو من زيرو او حتى الاو بلس لانفيني صافي واحد ثاني او بس كتصدق السيتوياسيون كنتعاملوا فيها مع بحال دابا قالوا لنا كبر من 3 كبر من 3 اييه الله يعطيك الصحه جا مثلا عندك اكس كبر من 3 مثلا جينا لقينا في اف مثلا اكس appartient à r x différent de e et x كبر من 3 هو راه عرفتو اش بيدير هو داكشي راه لا سيتواسيون حتى الطوارئ لا بريسيز موان لانفيني بلس لانفيني راه قولي لنا خلود غادي نديرو من 0 حتى لا حتى بال اشنو هو لي سوليسيون اللي عندنا اكس كبر من 3 عندنا 3 بعدا دابا او واش بيكون هنا ولا بيكون هنا كيسوا 2.71 دونك فين بيكون قبل من هنا وحنا بغينا اكس كبر من 3 دونك غادي يخدموا في هذا الانترفال دونك 3 بلس لانفيني فهمتي هذا اش اللي بغيتي تسوي ليه
حتى لا كيسيون اللي سولتي هكا ما ديما تسهل. انا اللي جاوبت لك عليها. السماكريه صافي. قلنا لا تخوازيام. لا تخوازيام هاي اللي انت غتسولتي انت دابا ممدوح. لا تخوازيام اش فيها؟ قلنا اف دو اكس ايكال اش اكس ln اكس على ln اكس موان 2 صافي. مزيان قول لي لي كونديسيون يحيى. x appartient à R tel que ln x moins 2 c'est différent ln x moins 2 différent de 0 et x من كبر من الزيرو. هاد x ماشي هذا ما شغليش فيه داك اللي كاين في وسط ln صافي. égal x appartient à R tel que ln x différent de 2 et x supérieur strictement à 0 égal x appartient à R tel que x malo différent de e puissance 2 et x supérieur strictement à 0. تندير داك المستقيم اللي التحتانيه ما تنشوفش لا اكس ديالها كيما حيت نفس x. هاد x راه هو هذا نيت صافي. بطاطينا هي من 0 e puissance 2. إلا رسمتو المستقيم ماشي بطاطيكم هو il vaut mieux ترسمو المستقيم صافي. نشوف شي سيتوياسيون اللي جديده. صايبوا حنا الصيف. لا هادشي غادي نصايبوه راني ما تصاوبوش نتوما باقي. غنشوفو لا كاتريام صافي فهمتوا البرانسيب صافي. اف دو اكس ايكال شوفوا هنا اكس او كاري بلس 1 لو تو سور. انا ما غنديرش اكس موان 2 غندير اكس بلس 2. لا عافاك ديرها باكس لا اكس موان 2 راه باينه اكس موان 2 باينه. بغيت ندير واحد لا سيتوياسيون شويه مانكشه. ردوا البال ها لي كونديسيون. شكون اللي يقول لي لي كونديسيون اش غنديرو فيهم؟ اكس ابارتيان ا ار تيل كو اش اكس بلس 2 فاكتور فاكتور ln de x différent de 0 حيت هذا هو المقام كامل. غناخذوا المقام كامل اكس بلس 2 ln x ديفيرون دو 0 اكس اي داكشي اللي في وسط ln. ياك فهمتوا وليتو تفهموا الكونسيبت شنو هو المقام وداكشي في وسط ln. اي اكس كبر قطعه من الزيرو. ردوا البال كان عندنا فهمتي شفت بحال عينيك صافي. ردوا البال عندنا ا بي ايكال 0 ايكيفالون اش ا ايكال 0 و ايكال 0 اي هذا في ايكال. عقلتوا قريتكم ذاك العام المنطق الا درنا لا نيغاسيون ديك نون بي الا عقلتوا عليها ما قريتش مع المنطق. المهم دوزتو في واحد الامتحان لا علاقه. خويا في 5 تقرا الين نرجعوا قلنا هنا ديفيرون دو 0 برودوي ديفيرون دو 0 دونك هذا الفاكتور ديفيرون دو 0 et ln x différent de 0 et x supérieur strictement à 0. Ça va? Donc x appartient à R tel que x différent de moins 2 et x différent de 1 et x supérieur strictement à 0. هادي هنا ضروري نرسم مستقيم. إذا ما رسمتش مستقيم غادي نصح في لاميرد. نصيبوا لك اصلا المستقبل. ها هو موال لانفيني ولا تعرف ولا مستقبل. يلا قول. استاذ هي 0 union. 0 ا يونيون ا بلس انفين. بالضبط هذا موان 2 علاش الا درت المستقيم ها موان 2 ها 0 ها 1 قلنا تنمشيو سوبيريور هي الاولى. عرفتي بدلت انا لو كا درت هذا لو كا تنمشيو سوبيريور هي الاولى. اش هاد موان 2 باقي تنقيسو مشى هذا الله يعاونو باح تيولي عندي هاد 1 هو اللي داير لي المشكل. دونك 0 1 1 بلس لانفيني كلشي واضح ليه. دونك بطاطنا هي 0 1 union 1 plus l'infini. غادي ندوزو ل 5 لا 5e f de x عافاكم تكونسونطراو ما تفكروش شي حاجه اخرى. 1 sur x plus 1 ln x plus 3 def اكس ابارتيان ا abla هيغ x plus x plus 1 1 ln de x plus تيبان لك ولا ما تيبان لكش؟ différent de 0 صح différent différent de 0 et et x plus 3 supérieur strictement à 0 voilà équivalent دابا هنا ما نخليش هذه كما هي خصني تجي plus 3 الجهه الاخرى
x appartient à R tel que x plus 1 قلنا fois différent et ln de x plus 3 ln x plus 3 différent de 0 C'est un différent. différent غادي كاع كبيرة plus 3 Différent. différent de 0 et x supérieur à moins 3 ترى حاجة جيت plus 3 جا الأخرى صافي donc x appartient à R tel que x différent de moins 1 moins 1 et خصني نحيد ln ln de x différent de x plus 3 directement là x plus 3 différent de 1 e puissance 0 اللي هي 1 عادي كاين اخطاء عاديين كاين شي اخطاء اللي ما خصهمش يتداروا راه باينين اللي عادي يتداروا ماشي مشكل x appartient à R tel que x différent de moins 1 et x différent de 1 moins 3 اللي هي Il y a deux. moins 2 Moins deux. ياك كلشي باين لي هاد moins 2 جات x différent de 1 moins 3 اللي هي moins 2 انت ما نسولكش على الحساب حيت عرفت تحسبي مزيان صافي وهنا غادي ندير المستقيم هذه شوية. طوالة شويه وكنشوف شوف هنا ممدوح ندير مزغوطه بلس لانفيني نورمالمون لا ماشي Il y a تزوج ماشي مزوطه بلس moins انفين 3. Moins 3. Moins 1, union moins 1, moins 2, union لا moins 2. السؤال اللي سولتي الان رتبها الان هادشي اللي في وسطها خصو يكون كبر من الزيرو مثلا جيت ونقول لك الان ديال موان اكس يمكنش يمكن الا كان اكس نيجاتيف مثلا اكس اكس كتساوي بحال هكا موان شي حاجه موان 3 مثلا يا موان 3 يا بلس 3 فهمتني ولكن هادشي اللي في وسط الان كله خصو يكون بوزيتيف يعني الدومين ديفينيسيون ممكن يكون هذا هو المشكل ديال داك النهار بالضبط ردوا البال غادي نجيو نحط هاد لي 3 سوليسيون لا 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 يا أستاذ. صحيح هاهما عندنا موان 3 هو الصغير فيهم اما صغر موان 3 ولا موان 2 ولا موان 1 موان 3 هو الصغير اشنو اللي كبر منه موان 2 وكبر منه موان 1 قلنا تمشي سوبيريور هي الاولى هي سوبيريور شفتوها وتنجي union différent de moins 2 كاين moins 2 هنا différent de moins 1 moins 3 moins 2 moins voilà شي بينا نديرو ديريكتومون دونك بعد عطينا هي moins 3 moins 2 union union moins 2 moins 2 moins 1 union moins 1 plus l'infini فهم هادشي لي زامي لا سيزيام ما غاديش نديرها بحال الاولى ln de x différent de 0 x supérieur à 1 صافي ياك باين لا بروميير باينه لا سيتيام هي اللي غندير فيها ان بتي بو شويه ديال التنكيش ماشي شي حاجه x sur هادي ما نتساك هادي الملاحظه اش كنت نقلب def x appartient à R tel que h ln au carré x plus ln x différent de 0 et عشان نجي في وسط ln x وهاد x وهاد x نيت دونك ما نديرو مره واحده مضربين هي عادي طبقنا الخاصيه المقام différent de 0 دابا غادي ندير ln de ln au carré de x égale à 0 ou ln de x égale à 0 ياك ايه ياك ln au carré de x égale à 0 et ln x égale à 0 ياك بس الله يمسخك لا رديت له البال اش من او علاش ما نديروش او ولا علاش خالفين. وبلوس هذا راه ما كاينش الضرب يا المصيبه كاينش الضرب هذيك اولى خص يكون عندي فاكتور راه داكشي قلتي راه انت قلتي راه داكشي قلتي هو اللي صحيح في الحقيقه غير هو بغينا نشوفوا واش هادو موجودين معنا ولا لا فهمنا خصني نعمل ماشي مشكل وسعيد الله يحفظ اون بيرسون يلا شوفوا معايا انا غنعمل بالان شوف هنا هي شوف ما عرفت فين كتباع بالليل عقوبك عارفين قلنا عندنا بلوس حنا خص يكون عندنا فوا الا عقلتوا على هذه المعادلات
صافي إذا نعمل بطاطسنا هي ln x فاكتور ياك عقلتوا على هاد المعادلات ln x plus 1 عقلتي لها بطاطسنا هي ln x plus 1 plus 1 différent de 0 واش من بعد نديرو ال اكس يخالف زيرو اي اي ln x plus 1 différent de 0 الله يعطيك الصحة بطاطسنا هي x appartient à r وبغينا نخلطوا دابا بحال كنا خلطنا هاد المعادلة مع هادي صافي ln x différent de 0 et ln x plus 1 différent تاهو de 0 et x نعم واش الامتحانات انا بحال هذا ما غادي يكونوا بحال هادو ميمكنش ما يكونوش لا لا ما غادي يكونوا ضروري حيت هادشي خدمتو في لاكلاس 100% أستاذ. هادشي خدمتو في لاكلاس هما هاد لي زيكواسيون هادو اللي كنا خدمنا في لاكلاس و l'exponentiel نعم بيكون داكشي بالاكسبونونسيال غادي نديرو فيه دوك التمارين اللي خدمنا في لاكلاس طابلو دو فارياسيون ما تبعدوا صحة قراب نسى البروغرام شوفوا معايا يبي نسالو أستاذ نبداو الامتحانات ملي وصلنا لهاد ليطاب راه باين كلشي ياك x différent de 1 et ln x différent de moins 1 et x supérieur strictement à 0 x appartient à r tel que x différent de 1 et x différent de e puissance moins 1 et x supérieur strictement à 0 هنايا اش اللي زين في هاد التمرين غادي نعاودو نهضروا ثاني لوردر ما بين e مع 0 صافي ردوا البال ها موان لانفيني و ار بلس لانفيني هنايا عندنا قلنا حنا نشوفوا حنا غادي نديرو 0 بعدا هادو بجوجهم بوزيتيف e هو e puissance moins 1 اشنو هو e اشنو هو 1 هو e puissance 0 و e puissance moins 1 شكون اللي صغير e puissance moins 1 ولا e puissance 0 e puissance moins 1 هو الصغير ها هو e puissance moins 1 عاد غندير 1 علاش حيت 1 قلنا هو e puissance 0 لا اللي عنده لا puissance صغيره هو الصغير اللي عنده لا puissance كبيره هو الكبير صافي مزيان نو غيكون ما بين 0 اي حنا المهم 1 دائما e puissance 0 الا كان رطوبه كانت لا puissance سالبه راه صغر من 1 الا كانت لا puissance موجبه راه كبر من 1 صافي يلا دونك اش غادي نجيو نديرو هادشي كبر من 0 وغادي نحيدو اش غادي نحيدو هنا e puissance moins 1 et 1 صافي دونك اشنو هو الدومين ديال الديفينيسيون هو 0 e puissance moins 1 union e puissance moins 1 1 e puissance moins 1 1 union 1 plus l'infini